السلام عليكم. الفيلم ديالنا كيبدا مع عبد المولى. عبد المولى عزيز عليه الفياله، كيموت عليهم، في القرية ديالهم كيخدموا بهم، وبا اصلا كان كيوصلوا بالفيل حتى للمدرسة ديالو. هنا كيبان لك راه كيعوموا في الفيل وكيعوم هو باه مع الفيل. هنا عامو وداه للدار ينعس. الفيل ولد ولا كيلعب مع عبد المولى. عبد المولى كنشوفو كيلعب مع الفيل شويه، الفيل بدا كيكبر وجاو ليه الصياده بغاو يشفروه. صافي جات مو هنايا كتجري قضات الموقف وخا هكاك. صافي وكنشوفو عبد المولى هنا كيتريني ومع نيت الفيلة وكيلاعب هنايا، وجابوا واحد الطبيب باش يراقب داك الشيء وكيراقب الفيلة صحتهم كي دايرة وكذا من هنايا وكذا من لهي. صافي بداو كيتناقشوا، وعبد المولى فينا وعبد المولى راه غادي مع الفيل الصغير غنسموه فريكس. صافي بغى يلصق الفريكس واحد الجاره ساق ويبقاو يلعبوا في الحفلة وخالقينها مع صحاب. بوش عبد المولى كيعتاني بالفيله ومهلي فيها حتى شوية ويتم جاي الطبيب، وديك الفيلة عرفات الطبيب راه لها اصابه وباغي يقتلها ويداي بيها باش ياكلوا الاغنياء. ملي هجمات عليه بوش عبد المولى فهم ال plan، فهم ال plan بوش عبد المولى وهجم على الطبيب بغى يضربو حيت عرفوا مع العصابة. والفيله الكبيرة هي تقصدهم، قصداتهم تبعاتهم وما يهربوا. صافي وبدا شابعهم في المهرجان وعبد المولى خالها قوة فريكس. وهنا كنشوفوا الحلبة وعبد المولى كيتفرج والدري الصغار كيلعبوا مع فريكس. شوية فريكس هو يهرب، عبد المولى ما داهاش فيه بقى كيلعب وخالقها. صافي جات المافيا هنايا وهي دي فريكس بغات تهرب بيه. عبد المولى شوية كيدور ما كيلقاش فريكس، هو يشبعهم بدا تابعهم في السوق، بدا تابعهم في المهرجان، والو طاروا سخف. بالصدفة موت فريكس لقاتهم باغيين يخطفوه تبعاتهم. هنا كنشوفوا عبد المولى مشى عند باه ولقاه مضروب، ضربوه العصابة. عبد المولى ملي شاف باه تأزم وقال خاصني نمشي عند العصابة. هنا كنشوفوا العصابة جا عندهم عبد المولى، صافي بغى ينكد عليهم باي طريقه، شدهم بدا كيسلخ فيهم. بوش تربح ما كينبح، بوش تربح وكيهد كاع ما كينبح. صافي هو يجي على هاد خونا هذا هرسو من الدجاجة، دخل عنده قال لي هذيك العصابة فين كاينه. ملي وراها البلاصة عبد المولى مريقل قال غادي ندي لهم الشاف ديالو. صافي هو يشدو ويلو يدو ويدي معاه. صافي هنا كيبان لك ربي في الماء ما كاين دور. عبد المولى صواها كاع وخا كورتيل طالعه ما كاين طيارة عبد المولى ويخوي عليهم ويفرق عليهم ال bateau ديالهم. عبد المولى ناضي ما كاين دور. انا كنشوفو الضابط شنايدر ناضي ودايب الصحافة وبغى يدير معاهم interview. واحد شوية وصلاتو راه كاين شي سرقه، هو ينوض مع الحلاق direct منطع ديما الطوموبيل ويكسير. صافي هو لقى داك خونا قال لي وقف ولا نشيري، ويعرفو عشيري. قال لي واش الشليبي، هو يقول لي دير راسك ما كتعرفنيش، هزو في الطوموبيل. صافي ملي الصحافة ما بقاتش هو يطلقوا حيت عشير وكيعرف. كنشوفو اكبر مافيا عندهم في الصين بقى فيها الحال حيت الشاف ديالها قمعها وما دارتش الخدمة ديالها. صافي هو يجي النائب ديالها قال لها هادشي ديري، شري لي شي فيله، وقالت لي عندك فكرة ناضيه الشيباني ناضيه. صافي عبد المولى كنشوفوه من العروبية جا للمدينة قال خاصني ضروري نلقى ديك العصابة باي طريقه. ملي ركب في الطاكسي لقى مول طاكسي راه recherché وتابعينو الباقليه هما لهنا الزعما الشرطة. صافي تبعوه والو ما كاين دور، جاو ما كاين بيضره شنايدر كسيري كسيري تعيش فراني تموت فرانا هو يموت، حاصروه وما يشدوه. هو يخرج من الطوموبيل ويزفر ديال عبد المولى قال لهم شوفوا غتشدوني نتيري. قال له طلقوه نخليك. عبد المولى تا هو ولا صدق مصيد كيصاحبوه راه معاه هو يهرب. صافي عبد المولى لبس التهمة وجا لي ضابط نو، ضابط نونو فيه شوية ديال التشلهي، ولكن عبد المولى ناضي شاف واحد العيبه وينقزها ويسلت. ولكن جا لي الضابط شنايدر واحد خونا صافي سلسلوه هو يمشي. عبد المولى كيقول لهم انا راه ما داير والو. شنايدر قال لي انت من ما داير والو، انت راه باينة في راسك العجينة، واخا راه باين درويشه راك درويش. قال لي عبد المولى انت قلتيها. قال لي شنايدر سكتنا اصاحبي انت مالك اصاحبي. قال لي راه ما داير والو. شوية عبد المولى شاف العصابة ويقول لهم راهم العصابة راهم انا راه لابس التهمة جاي نقلب على فريكس امه. شوية هو يقج البوليس هو ينزل ويهرب، هرب ويشوف واحد الطوموبيله ديال العصابة هو يتلاح فوقها. صافي هنا كيبان لك غادي مراقبهم من اللور، شوية بغى يهجم عليهم الشاف ديالهم ما يقول ليه فرقعوه. صافي عبد المولى ما كانش من العاكزين بدا كيقلب فيهم. جات واحد الدريه نسميوها نقولوا لها مانويلا. مانويلا قالت لعبد المولى انت هاد الشيء هذا وانت عارف اش كدير، مافيا كبيرة هادي راه مجوره هنا في الصين. لا والو انا راه خاصني فريكس نلقاها باي طريقه. صافي هنايا كيبان لك بدا كيقلب في العصابة والو خونا ما مزاقلش راس البولو طنطنو. صافي وجا لهم حتى المقر ديالهم ويلي ويلي جا لهم حتى ال dépôt هذا ما مزاقلش طنطنهم كاملين. ويمشي عند الشاف قال لهم قتلوه. صافي بدا كيقلب فيهم عبد المولى، عبد المولى ما مزاقلش والو ما كاين دور. هجموا ليه كاملين بالزراوط وما كاين زروط حتى هو ما كاين دور عبد المولى. هجموا ليه جبل بيكالات المعطر الزراوط ما كاين دور عبد المولى ما مزاقلش. ناضي ناضي عبد المولى ناضي بالمعطر حتى عبد المولى ما كاين الدور ما كاين دور. واخا كيتعذب طون وكيفطر بالحروق. وجاو ليه موطور ديال 4 روايد والو ما كاينش كاين شلخ. مولا مترين مزيان في صغرو عبد المولى. انا كنشوف جات مانويلا قالت لها شنو قلت لك، العصابة راه غادي يبقاو تيقتلوا. داتو للدار باش تداويه، خلاتو في الدار ومشات لل pharmacien. عبد المولى فاق قال فين انا؟ وصلت الاخبار للضابط شنايدر، البرقاقه راه ما خلاو حتى شي قنت، جمعهم كاملين في trafic وجاب بوليس حتى لدار عبد المولى، وجاب بوليس حتى لدار عند مانويلا. بغاو يطلعوا مولا حس بشي لعيبة هو يتلاح من الشرجم، سلت ليهم ما شدوش. عبد المولى ما كاين دور. كنشوفوا الضابط الثاني هذا فيه راسو الطول، هذا بغا يغدر الضابط شنايدر. صافي الضابط شنايدر ضربهم ويشمع ويخشي ليه في عينيه ويسلت. قلت لكم الضابط هذا في راسو الدغل، ها هو حنا عرفناه مع المافيا دابا. عبد المولى ما نفاكش، عبد المولى بغى موت فريكيسه باي طريقه. الفيل ديالو هذاك راه كبر معاه من صغر. صافي قال شنو ندير، مشيت لهاد المافيا للقصر ديالهم ونبدا نقلب فيهم. صافي دخل مع الدخلة لقى جوج رقعهم ويتم داخل عندهم كاملين، كامل شافوه تصدموا، عرفوا راه غيشوفوا الاخر معاه ما مزاقلش. صافي طلع لهم الدروج بدا كيطنطن فيهم، طنطن هذا لاح هذا من الدروج، هذا ضربوا الكلش وقلبوه، هذا ضربوا لهنا لهنا، ضربوا الوجه ردوا اللور ماشارين، هذا لاحو من ال troisième. مولا ناضي على المول، لا هادو بجوج فرقعهم، هذا قزو قلبو من هنايا، هذا ضربوا الوجه ضربوا الصدر، لاحو ضربوا مع ماريو، هذا هرس عليه باب. مولا ناضي. صافي هو يدخل واحد البلاصة لقى فيها الاغنياء كيذبحوا فيهم الفياله ديالهم وكيبيعوهم غالي. صافي خونا هو يلوح ليه السلسلة ديال موت فريكس. عبد مولا تدمر، خونا اش دار؟ استغل الفرصة ويتلاح ليه بواحد الرجل ويضربو مع الباب ويطيح. عبد مولا شاف السلسلة ويعقد وينوض ليه، بدا كيقلب فيه. صافي هو ينشرو ما يدورو دوك الربعه، شدهم وطنطانهم فض لهم باش هو يخرج. شاف حيوانات هنايا هو يتدمر، بدا كيقلب في طياب، قلب هاد الجوجات، مشى عند فريكس لقاه ويفرح ويخرجوا الضابط شنايدر. انا كنشوفوا عبد المولى كيحوك الفريكس، قال لي راه تا هو حياتي وروحي يا فريكس. وشنايدر داه عبد المولى هاد الصليعه، صليعه اي حاجة كيلقى لها حل. قال لهم صافي نوريكم المقر الكبير ديال المافيا. صافي شنايدر مشاو عبد المولى ومشيو لواحد البلاصة، مشاو للمقر الكبير ويشوفوا العافية والدخله ديال المقر القصر الكبير ديال المافيا فيه العافية هنايا. صافي كنشوفوا خونا في العافية بوفو البطل العالم جا عند عبد المولى بغا يضرب. عبد المولى قال لي خلينا ندخل للدار بلا ما نسلخك على الكيدار. فوفو يقصدو هو ينفض ليه الباش. عبد المولى بدا كيقلب فيه، واخا فوفو متريني مزيان مع العافية ومولف على السخونيه، غلب ليا عبد المولى شوية. عبد المولى تقهر ولكن بقى مستمر حيت ضروري خاصو يخرج موت فريكس باي طريقه. صافي بقى مطايف معاه واخا تزاير عبد المولى شوية. عبد المولى هو يحقد هو ينفض ليه الباش، ضربو قتلو وما يصيفطوا ليه مول الساموراي حيت نفض الاخر الباش، ولكن عبد المولى ما مزاقلش ما كاين هضور الشيفو. صافي هنا كنشوفو سير عليه عاوتاني بساموراي، عبد المولى خوا عليه واخا هي باقي مطايع عبد المولى، مول الساموراي تا هو ما كاين هضور. صافي هنا كنشوفو دبر جوج حديدات هباب عليه بالماء، خونا ما شاف والو وينزل عليه بحديدة ضربو نشره. مولا قال لي اش كاين هنا قبيلة كنلقاناه وما يصيفطوا ليه وحش ادم بطل العالم اضخم واحد في العالم، كراه وما يصيفطوا ليه، ولكن عبد المولى ما كاين تقاتل معاه، شير عليه ويبان لي بحال كيضرب في حيط، بدا منه لا حق لا باطل، ويضربو وينشرو وينوض ويدير داك ويدخل فيه. طاح شنايدر خاف ويعيط للبوليس، خونا شاف البوليس هو يهرب. صافي ويجي شنايدر هز عبد المولى ويخرج ويدير البحر، قال لي نديك يضربك البرد قبل ما تموت ليا راك عزيز، خاصني نشري لك شي كيلو ديال الفريز. صافي وقال لي شوف دي شنايدر وسير رجع للعروبي. قال لي لا ضروري خاصني ندي مو باي طريقه واخا نعرف نموت معاهم. صباح لي الصباح لقى ناس بوحدو، دا فريكس للمافيا باش يعطيهم مو، هو دار لهم هكا نار باش يدي تما، هجم عليهم بدا كينفض فيهم في الباش، ضرب هذا قلب هذا ويخرج لي خونا بفلد. قلت لكم هذا في راسو الدغل، خوتنا داو الفيل فريكس راه ماشي شاف هذا مع البوليس، راه غير عطاي ديال المافيا. ويجي لي شنايدر ويتيري فيه ويضربو مع الباب. عبد المولى قال لي العز العز شنايدر، ويمشي يدخل لهم لداخل ويكتشف موت الفيل شنايدر قتلوها وداروا النياب ديالها معلقينه بالذهب والالماس وداك الشيء. عبد المولى ما يخرجوا ليه الكرون حقا بدا كيغوت، قال لهم علاش هادشي هذا علاش، واش نتوما ما عندكم لا قلب لا احساس. عبد المولى يبدا يتفكر الطفولة وكيمشيو يسقيو عليها وكيمشيو يسقيو على موت فريكس، وتفكر الطفولة ديالو مع مو ويبدا يقلب في بنادم باقش لا تربح، دور هذا يدو، هذا ضربو لاحو، هذا هرس لي يدو، هذا خمج لي وجدو ضربو مع الارض، هذا قبيح شد مع شو ضربو ويدور ويدور هذا تاو. المولى يخنزر في الرئيسة ديال المافيا بحال ما هكا، ويجي ليه الوحش الادمي ويطيع ليه نقطة الضعف ديالو، بدا كيضرب فيه لديك الصلعيه ديالو، دماغو كان خاوي، اجسام بغال وعقول عصافير، بدا كيطنطن فيه في ذاك الراس. عبد المولى طاحت عليه فكرة ناضيه. اش قال؟ نهز هذاك العظومه ربطهم في يدي ونبدا نقلب في بنات. صافي هو يطلع للوحش الادمي ضربو مع ويشدو بكتافو ويضربو بدوك العظومه حتى راسو كنقول لك نشف من الدم خوا، وينوض ليه الوحش نفضو ويعاود يطنطنو بدوك العظومه وما يوليو ماضين، ويضربهم ليه في يدو ويدور ليه يدو ويضرب راسو ويتلاع عليه لدارو ويضربهم ليه في كرشو. صافي نفض دوك ثلاثة كاملين. عبد المولى ناضي عبد المولى. صافي الرئيسة بغات تهرب، جابوا لها هليكوبتر من الفوق ويطلع على عبد المولى وبدا كيجري ويتلاح ويضربها من الفوق حتى طاح. ضرباتو بواحد اللعيبات ديال الضوء، ولكن عبد المولى ناضي ما مزاقلش، ناض ليه بقى يلاه هربات شدات في الخيط وينوض ويضربها ويتلاح وياها من الفوق حتى لتحت. هي طاحت ماشت، هو طاح على دوك العظومه ديال موت فريكس بقى حي، وينوض ويعيط فريكس قال لها اجي حبيبي اجي انت اللي بقيتي ليا في الدنيا، وما يتعانقوا. الفيلم كيسالي هنايا. ديروا واحد j'aime abonner وشي commentaire يكون زوين بحالكم، الله ينوركم.